السلام عليكم يا شباب. اللي بتكلم يعني في الأول الموضوع شو اسمها كم كلمة، لأن المقطع بيصير طويل وش اسمها، ومو بشرط إنك تشاهده كله، بس لأن الكلام بيصير بس في الأول. في الآخر بيكون بس يعني متعة للي يبغى يتفرج، واللي ما يبغى يتفرج الله يوفقه. في الأول نقول لكم الله يوفقكم في طيوركم في غير طيوركم. الشيء الثاني، أنتم لا أحد يجهل الموضوع، حنا في موضوع الصيف الحين. يجب عليك واجب تنظيف المويه وتتابع المويه يوم بيوم، ولا تعتمد على اي احد. يعني ما تقول انا وصيت فلان او وصيت عامل او كذا، لا، لازم انت تعتمد بشكل مباشر على مويه الطيور، لان المويه تقتل الطيور على طول. ولان الايام الجايه درجه الحراره بتصل لل 40، ما عاد عقب ال 40 شيء. وكلمه تشميس الطيور مباشر وقت الغروب وقت الشروق هذه الغوها نهائي مره. الحين ما عاد الشمس ما عاد عندها فيها لا شروق ولا غروب، الشمس قويه الحين ما عاد احد يتحملها. شو اسمها، لازم تغطيهم، ولا يكفي تغطيه بسيطه، غطهم اقل شيء تحط عليهم طابق كرتون او كرتونين عشان يعزل الحراره، اللي طيوره خارجيه، او خشب عشان يعزل الحراره. وتكون يعني لو حط مثلا الشمس تجيهم بطريقه غير مباشره هذا افضل شيء. اذا ما تقدر يعني اتكلم عن الطيور المنتجه، لازم تخلي الشمس تصلهم يعني بطريقه غير مباشره، علشان الشمس تعطيهم دال ثلاثه وش اسمه، وفيها فوائد ثانيه، فيها بعد من الكالسيوم، ويعني تعطي الجسم طاقه. الشيء الثاني ترى الحين وقت موسم الحر المويه تخيس بسرعه، لازم المويه كل 24 ساعه تكبها تغسل المشربيه ترجع لها تحط المويه نظيفه، وكل اسبوع او كل اسبوعين تحط لهم قطرات خل تفاح، والاسبوع الثاني تعصر حاجات بسيطه من الليمون بس. وإن بغيت تحط ثوم شوي حط ثوم، ما عندك مشكله. وش اسمه، ولكن لازم يصير نظيف، لان الموضوع الحين الحر كلش يخيس. يعني لو بتحط مثلا بيض ما تخليه اكثر من 3 ساعات، على طول تشيله. تحط تفاح ولا برتقال وكذا لازم على طول تشيله. الورقيات ما عندك مشكله، لو طولت شوي ما عندك مشكله. الورقيات ما عندك مشكله، يعني لو طولت شوي وقتها اطول، ولكن تحط شوي بكميه انهم يخلصونها في اليوم يخلصون. والمويه نتابعها اول باول. اعتذر عن بعض الصور، لان احيانا وانا اجي اركب الجوال وكذا تحصل لخبطه وكذا. واليوم انا مقدم لهم ذره الصفراء. طبعا الذره الصفراء بتكلم عنها شوي. الذره الصفراء هذه تباع في البقاله ب5 ريال. هذه الذره فيها زيت مفيد للطيور وللانسان، بس لا تكثر منه. يعني تشري علبه ب5 وزعها على طيورك وخلصنا، خلها وجبه واحده، وكل شهر مره واحده. هو الفاش وما الفاش لازم نحله، لان الصيف بيجيك الفاش انك لازم شو اسمه تاخذ لك طبعا فيه عند العطاري، عند البيطري وما البيطري، ولكنها مواد كيميائيه وش اسمه، وصعبه تحضيرها. اللي تحط على الراس المنقار، تحط على رجلين او ما ادري اذا صارت الطيور كثيره وكذا. ولكن الحل الافضل والاسلم اللي انا جربته، اذا انت بتحط لهم مويه يسبحون فيها لا تكثر خل التفاح لانه بيشرب منها. اذا كنت بتبخهم بخ، وهذا الافضل، كثر شوي من خل التفاح، حط غطوين في العلبه هذه الصغيره، هذه حقت البخاخ، ذي حقت الملابس ولا هذه، وزود عليها مويه ورجها وخلها نص ساعه كذا، وبخهم كلهم. بخ الطير، المجسم، القفص، ارضيته، البياضه، تحت البياضه، فكل الاشياء الخشبيه. اذا انت حاط خشب فوق الطير فوق الاقفاص رش، ما عندك فحد مره رش كل شيء. والافضل انك ترش على طلعه الشمس، علشان يعني اذا رشيت الطير وقت الشمس ما تاثر عليه مره الحراره، لان الطير يصير بردان شوي مع المويه، وافضل له الشمس. يعني هذه طبعا اللي يبغى يسويها عشان تستريح موضوع الفاش نهائي، لان الفاش بياكل لك فراخك ثم ياكل طيورك، لانه يشرب اول شيء يبدا في القدرات، ثم يبدا في الدم، ثم في الريش، ثم يخلص على الطير. انا الايام هذه في الصيف عشان عندي الشمس وكذا، كل يوم اكب المويه واغسلها. احيانا اطمر يوم، يعني احيانا اكسل واطمر يوم.
طبعا يا شباب اللي ما اشترك يشترك عشان تصلك المقاطع الجديدة. اللي ما اشترك يشترك يا شباب عشان تصلك المقاطع الجديدة. وان شاء الله الايام القادمة بنوريكم تفريخ الزيبرا والكناري مثل ما وريناكم الكروان والباقي. الزيبرا دولي لهم حق، والحمام بعد بنوريكم اياه. عندنا حمام باكستاني وحمام قطيفي. والافضل اللي مثلا بيشري العلبه، لان الايام هذه ما عاد فيها شو اسمها وقت الذره، الا اذا كانت مثلجه او مبرده. الوقت الحالي ما عاد فيه عندنا يعني في العالم العربي. الذره انقطعت خلاص الحين. ولكن اللي بيحط ذره زي طريقتي يكبها في المشخل عشان تصب هذه الماده الحافظه اللي فيها عشان تروح تحت، ويغسلها بمويه افضل. طبعا هذا الافضل، ان بغيت تسوي هذه سوها. الزبرة اللي منقاره اسود هذا اللي في المأكلية الحين اللي ياكل الذرة، هذا فرخ. بس هذا 90% بيطلع ذكر. كثروا يا شباب، اشتركوا ودزوا المقطع، خلوا شو اسمه، خلوا المقطع يمشي على الناس عشان ناخذ مشاهدات ومتابعين، وننزلكم لو بغيتوا في اليوم حلقتين 3، ونزود الطيور. ترى دائما اتكلم عن الموضوع هذا، ابغى الجميع ان شاء الله يتفاعل، والله يوفقكم ان شاء الله في حلالكم وفي اموركم كلها، ونبارك لكم بحلول رمضان المبارك. جعله ايام سعيدة عليكم ومباركة، لا فاقدين ولا مفقودين، ورفع عنا البلاء والوباء. هذا الكارون اللي لعب في العالم والحظر، ولو يعني لخبط دول، ما بعد زي لخبطنا حنا يا حقين الطيور. ممكن يكون تركيزنا الاسبوع الجاي على الكناري، يمكن نحط له حلقة، والحمام بنحط له حلقة بعد او حلقتين او اكثر في الاول، لان الحمام لسه جايبه جديد.
والبلابل.